لكن يا امي كده ما ظلم، انا كل صحباتي عندهم عربية وقاعدين يسوقوا. واحنا كنا مفتكرين انك حتتجادلي معاه وحتقنعيه، ومالك سكتي كده؟ ولا انت عاجبك يعني ما نتعلم؟ كملتوا خلاص يا بنات؟ ابوكم ده انا اكتر واحدة بعرف تفكيره، عشان كده نهائي ما اتكلمت. ابوكم ده لما يرفض الحاجة نهائي زولي عنده ما في، خلوه يمشي يرتاح يوم يومين، يفكر انه حسم الموضوع وانه صاحب الراي شنو الاول والاخير. بعدين تدوا الخبر بشنو؟ بالتقسيط، ما ترموا لبط كده في راسه. ابوكم ده زي الحكومة، لو لميتوا اكتر من 2 ضده حيعاند، عشان كده تعاوليه واحدة واحدة، فاهمين؟ والله يا هلول كلامك صح. فاطمة، فاطمة. يا ابوي ما لقيت غير الاسم ده سميني عليه كمان على حبوبتي، كمان ملحنة ليا.